السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غندير معكم واحد الخبز سريع، يعني بواحد الطريقة شوية مختلفة على الخبز اللي كنعجنو، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. الصراحة خبز سريع جدا، يعني في رمشة العين كيتوجد وبنين. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, on va faire un pain express, franchement, sauf si vous voulez pas faire du pain maison. Donc, on passe tout de suite aux ingrédients. البنات باش غنسووا هذا الخبز ان شاء الله عندي هنايا جوج زليفات. انا عبرت لكم بالزلايفه البنات غير باش يكون عندكم يعني المقادير ديال العجينه اللي غنصاوب انا. عندي هنايا جوج زليفات ديال الطحين كامل الدقيق الكامل، وعندي هنايا زلافه ديال الدقيق الابيض الفورس. عندي واحد المعلقه صغيره ديال بيكربونات، عندي واحد شويه ديال الملحه معلقه صغيره مع مراش، وعندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال السكر السنيده، عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز معجونه، ومعلقه كبيره ديال خل التفاح. Pour réaliser ce pain maison, j'ai besoin de 2 bols. Franchement, j'ai pas mesuré. J'ai mesuré par des bols. Donc j'ai 2 bols de farine complète, un bol de farine de blé. J'ai ici une cuillère à café bicarbonate, une cuillère ou une demi-cuillère. Le sel, c'est pas, chacun fait la quantité qui lui convient. Une cuillère à soupe sucre, une cuillère à soupe levure boulangère, une cuillère à soupe vinaigre de cidre. Bien sûr de l'eau. البنات غادي نديرو دابا الدقيق ديالنا، ما فيه لا دليك لا والو. هذا الخبز هذا الصراحه ما كنتعذبش باش ندير الخبز، نقول لكم لا فيريتي. دونك on a mis la farine, je mets mon sucre, la bicarbonate البنات كتعطيني واحد اللون زوين للخبز ديالي. le sel, je mets ici la levure boulangère، درت الخميره الملح، وغادي ندير الخل، ودابا غادي ندير الماء. انا هنا عندي نسيطرو ديال الماء دافي، غادي نخلط شويه قبل ما ندير الماء. هاد الخبز ما غندلكو، غادي نعجنو غير بالمعلقه البنات. هانتوما غتشوفوا كنزيد الماء. دونك هنايا جي 500 مليلتر، باسكو العجينه البنات ما كتجيش قاصحه ديال هذا الخبز هذا. دونك هنايا درت نسيطرو د الماء. غادي نشوف واش غادي نزيد الماء ولا لا. كيظهر ليا غادي نزيد الماء وغنقول لكم شحال زدت. Donc là j'ai rajouté 300 ml pour voir. Comme ça je vous donnerai la quantité exacte de l'eau. غنخلط غير بهاد المعلقه هادي، هي اللي كتعجن ليا. دونك غادي نزيد واحد شويه ديال الماء. غادي تقولوا مالها هذه كدير هاد العجينه هكا. هانتوما غتشوفوا الخبز كيجي رائع روعه البنات، ان شاء الله غادي تجربوه، والصراحه دغيا كيتعجن ما تعذبوا فيه. هانتوما البنات اكزاكتومون درت 700 مليلتر ديال الماء. هاد المقادير اللي عطيتكم. هاد العجينه كتبقاو تخدموها هكذا بهاد المعلقه باش داك الطحين اللي كيبقى ما كيكونش
تطلق. وكاين الحبيبات كيتطلقوا لينا بهذه الطريقه هذه. On travaille notre pâte comme ça. Franchement, ça demande pas beaucoup d'énergie pour faire le pain. C'est vachement facile. Et vous allez voir, c'est vachement rapide. Donc, نخدموا هكا. اي واحد 3 دقائق هكا صافي. ها نتوما العجينه ديالتنا كتجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نخليها ان شاء الله تخمر. غادي نغطيها نخليها تخمر ونعاودو نرجعو باش نكملو. دونك جو في ليسي لوفي ما بات اي اون ريفيان بور فينير لا روسيت. كنغطيو نسدو على الخبز ديالنا البنات. الحال سخون دغيا غادي يخمر البنات، ونغطيوه بمنديل ونخليوه، وان شاء الله نتلاقاو منين يخمر لينا. دغيا غيخمر غنقول لكم بالضبط شحال دار ليا ديال الوقت. دابا مع الحراره سخونه. دونك جو في ليسي لوفي ما بات اي اون ريفيان. البنات العجينه ديالتنا ها نتوما كتشوفوا خمرات. فات دارت ليا ما كاملاش ربع ساعه البنات. Donc ma pâte elle est bien levée. Comme il fait chaud, donc ça va, ça ne prend pas beaucoup de temps. Donc pour la dégazer, j'ai ici un bol avec de l'eau. Donc je vais tremper ma main باش نديغازي هاد العجينه ديالتي البنات. انا دابا اليوم البنات غنديرها في هاد المول هذا. غندير خبيزات هكذايا البنات غيجيوني بحال الكيب كيك. الصراحه جربتهم عجبوني، ولادي تا هما عجبتهم الفكره، عجبوهم الخبيزات صغيورين هكذا، وبغيت نشاركها معكم. Donc moi je vais mettre mon pain aujourd'hui dans un moule au cupcake. Franchement c'est une idée qui m'est venue comme ça. كنجيبوا العجينه كنحطوها هكذا البنات ديريكتومون. المول ديالي دهنته بالزيت، ما كندير لا طحين لا والو، دهنته بالزيت نيشان. دونك جي باديجوني لو مول افيك دو لويل. كنجيب العجينه كنحطها بيان سور كنفزقو يدينا البنات لان العجينه جاريه. العجينه ديالتنا بعد ما كملناها هنايا غادي نخليها تزيد تخمر شويه، تعاود تخمر شويه. وبقات ليا العجينه البنات غادي نديرها في هاد ليمول عندي ديال الطين، دهنتهم بالزيت. هادي دابا غنقسمها على جوج. ماشي مشكل البنات لان غادي تخمر وغادي نزيدو شويه وغادي تقدر راسها. Donc il me reste de la pâte, je vais la mettre dans des moules comme ça que j'ai badigeonné avec de l'huile bien sûr. باش نسطحوها شويه البنات كنفزقو يدينا يعني العجينه مادام كنفزقو يدينا وحنا كنتحكموا فيها. غادي نغطيوهم دابا، غنخليهم يخمروا واحد شويه عاوتاني ونعاودو نرجعو. البنات هاد الخبز ديالي ان شاء الله غادي نزينو بهاد الزرارع. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الزنجلان السمسم،
وهنا معلقه كبيره ديال الشانوج حبه البركه، وهنا عندي معلقه كبيره ديال البلبوله ديال الشعير. Donc pour décorer mes pains, j'ai une cuillère à soupe de graines de sésame et une cuillère à soupe de graines de nigel et une cuillère de semoule d'orge. غادي نخلط كلشي البنات. نحطهم هكا وغادي نبقاو ندبرو فوق الخبيزات ديالنا. Donc je mets sur mes pains. Je les ai laissés 5 minutes hein, les pains. خليتهم 5 دقائق البنات دغيا طلعوا. الفران ديالي مشعول على 230 البنات. الفران خصو يكون سخون، شعلت لتحت الفوق. غادي ندخلهم حتى يطيبوا لي الخبيزات ديالي. Donc j'ai chauffé mon four à 230 et je vais mettre mes pains. Je vous dirai l'heure. Donc je vous dis à tout à l'heure. الخبيزات ديالنا البنات طابوا، غادي نتسناو عليهم يبردوا باش نديمو ليهم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو ان شاء الله. Donc notre petit pain est sont cuits. Je vais attendre qu'ils refroidissent pour les démoler et pour voir comment ils sont mes pains express. البنات الخبيزات ديالنا كيجيو هكذا الصراحه كما سميتو لو بان اكسبريس هانتوما، وفي حقا هذا الشكل عجبني. نتمنى شاء الله تكون عجبتكم الوصفه ديال هذا الخبز السريع. دونك nos pains ils sont comme ça franchement sauf si vous voulez pas faire le pain maison. غادي نقطع لكم وحده باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. بسم الله. سميتو قرميشه. هانتوما البنات الخبيز ديالنا، وكهذا اللون هذا البنات لا بيكربونات هي اللي كتعطي هذا اللون هذا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وتديروها في الدار ديالكم الوليدات. كنأكد لكم لان وليداتي عجبوهم بزاف. عافاك ماما ديري لينا الخبز بحال هكا دوك خبيزات صغيورين. عافاك ماما. دونك نتمنى تكون عجبتكم الوصفه، وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تلايكيو. في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله على قناتي. كنقول لكم الى اللقاء. Donc en attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine et au revoir.